بعد وصلة الرقص هذيك على الساونا. كبران الخريطة يابا، شلون خريطة متروسة ترى تضاريس بيها تلة موت. طيم الاماراتية اكيد. قلت اول شيء ميعادو، تخيلوا انسى ميعاد. لا روان، قلت روونه حبيبه قلبي هي روان يا عيوني، تقول لي صوري صوري ونزلي، او صورت روان. ما دا استوعب يا اخي، يعني صعبة اللي كان ضلعك هسه يتحداك. هذا الفيديو لا يمل والله.